اهلا وسهلا بيكم. معاكم محمد عبلة. النهارده ان شاء الله الفيديو ده مخصوص بس عن الكلام عن موضوع استخدام اي برامج خاصه بالذكاء الصناعي في كتابه براءه الاختراع او تجهيز براءه الاختراع. ودي مشكله، عشان كده الفيديو ده خاص بس بالنقطه دي. مش هتمنى اي حد يحاول يسال في النقطه دي يعرفها. انا نوهت عنها قبل كده بس لقيت لسه في ناس تستخدم برامج الذكاء الصناعي في عمل ملف براءه الاختراع، ودي مشكله. او المراجعه او السؤال، دي مشكله كبيره جدا. باختصار، هتلاقي اكتر، يمكن احنا عندنا في ثقافه الاختراع مش ظاهره قوي. يمكن الاكثر ترتيبا اللي هو موضوع كتابه الابحاث العلميه. في حاجه اسمها نسبه الاقتباس، ده عندهم من زمان. يعني هم عندهم نسبه الاقتباس. يعني انت مثلا واخد مثلا من ملف معين او كتاب معين او مستند لحاجه معينه، لازم تذكرها كويس. فبالتالي بعد كده الامور لما تتطور، ويبقى طبعا في برامج ذكاء صناعي ممكن تساله، ممكن تقول له الف لي كتاب، اعمل لي كذا. فمش معقول طبعا يبقى هو الذكاء الصناعي اي برنامج منهم، اي شات جي بي تي او غيره، هو بيالف وانت بتكتب بس اسمك على الموضوع كويس. فلازم يضمن اللي انت اللي عامل المشروع ده. ففي برامج، في طريقه هو بيعرفوا بيها انت قد ايه الموضوع ده بتاعك وقد ايه الموضوع ده مش بتاعك كويس. فبالتالي انا شفت من حوالي سنتين يمكن او سنه والله اعلم مش فاكر قوي، شفت احد الاشخاص الفاحصين في مكتب براءات الاختراع المملكه العربيه بالمملكه العربيه السعوديه، بيتكلم بيقول يا جماعه في ناس بتقدم براءه بروفيشنال مظبوطه جدا، لكن بتترفض ليه؟ لان هم بيكتشفوا اللي هي معموله ببرامج خاصه بالذكاء الصناعي، ودي مشكله. حاجه تانية، لو احنا اعتبرنا ان هم قالوا لا دي ما فيش فيها مشكله عادي كويس، المشكله اللي انت بتساله وتقول له معلومات عنك ومعلومات عن الفكره بتاعتك، فبالتالي بسهوله انا ممكن ادخل واساله نفس اللي انت سالته فيديني ايه؟ نفس المعلومات. فدي للاسف انت بتتبرع بالفكره بتاعتك ليهم. ممكن واحد يقول لا لا مش مشكله عادي، يعني لحد ما اسجل. مش هينفع اتاكد اللي انت بتعمله ده. للاسف بتطلع فكرتك كده بتنشرها للعلن، ده مش العلن، ده انت بتنشرها على مستوى العالم. البرامج دي بيستخدمها كل الناس. فهو اللي انت بتساله له لو انا سالته له بالظبط كويس هوصل، ولو سالته باحتيال كده شويه، اساله من الاسئله اجيبها من اليمين شويه من الشمال شويه، هيقول لي برضه. يعني هو مش هقول له خلي بالك ده سر بيني وبينك، عمره ما هيجي ما هيحفظ الاسرار. فهي مشكله. فاول حاجه، اوعى تكتب حاجه ببراءه الاختراع، اوعى تقول له حسن لي الصيغه، اوعى تحسن الصيغه. أه هقول لك يعني معلش مفاجاه، انا حبيت الاول موضوع البرامج الذكاء الصناعي، بدات اسالها كام سؤال والموضوع ده. لكن انا يمكن موضوع ما عداش مثلا اسبوع اسبوعين وبطلت استخدمه. ليه؟ انا ربنا مديني امكانيات، يعني انا ربنا مديني امكانيات عقليه كويسه، مديني تفكير، وانا مخترع اصلا. يعني اقصد انا مش هسيب الموضوع ده وشغال حاجه تانية. ده شغلنا، يعني ده همنا، ده هدفنا. فتشغل دماغك في افكار، ده بينمي قدراتك. يعني ان شاء الله هعمل لكم فيديوهات. طبعا الفتره اللي فاتت انا مشغول شويه، بس الحمد لله بطور من امكانياتي، بطور من قدراتي، بطور من عملي، بسرع طريقه شغلي لبراءه الاختراع. اتعلمت برامج جديده. يعني الفتره اللي فاتت الحمد لله كانت فيها يعني برضو اضافات. الحمد لله عملت اضافات لنفسي كتير. وان شاء الله هكلمكم على فيديو على الخبرات اللي انت بتاخدها دي من كل تجربه ناجحه فاشله. كل حاجه من دي خبره بتقعد مع ناس، مثلا معلش انت بيكون هو اكبر منك وماسك مثلا منصب معين، بس انت بخبراتك معديه بمراحل، وتتكلم معاه هو شايف طبعا يقول لك لا انا ما، يعني انا دي ما جربتهاش، دي انا ما اعرفهاش، دي ما جربتهاش. فتلاقي نفسك ما شاء الله انت في مستوى تاني خالص كويس. فمهم اللي انت تشتغل على نفسك، اللي انت تطور من قدراتك. برامج الذكاء الصناعي ممكن اقول له شوف لي لينك كذا، شوف لي موقع كذا، يديني مصادر لحاجات معينه وانا اراجع واكتب انا كويس. للاسف انت ممكن، انا يعني مش عايز اقول اللي في بعض المساوئ منها، اللي الناس بطلت تكتب بالقلم. يعني احنا دلوقتي بنكتب على الكمبيوتر كل حاجه، ده لدرجه اللي احنا بندفع بالموبايل، بنعمل حاجات كتيره. ممكن تلاقي نفسك انت الورقه والقلم دول ما تعرفش عنهم حاجه، وممكن لو جيت تكتب تجرب تلاقي نفسك مش عارف تكتب كويس. فلازم الكتابه نفسها دي بتشغل اجزاء في المخ، فمش معقول احنا نمسح جزء من المخ وخلاص نعتمد عليه اعتماد كلي اللي هو يعمل لنا كل حاجه. فنصيحه ما تستخدمش برامج الذكاء الصناعي في كتابه ملف براءه الاختراع. انت كده بتبلغه الفكره بالكامل. تاني حاجه بالنسبه لهم كمكتب براءه اختراع خلاص، لان هو كان في فتره
عملوا اجتماعات عشان يقننوا وضع الملكيه الفكريه قصاد الذكاء الصناعي. هيعملوا معاها ايه؟ لانه فعلا اهو في افكار كتيره بتتكتب ببرامج الذكاء الصناعي. كويس. للاسف اي حد عمل، للاسف يعني انا مش عايز حد يقول لي انا عملت كده، انا مش عارف اقول لك ايه يعني بصراحه. يعني اتمنى يكون نصيحتي وصلتك قبل ما تنفذ اي حاجه، او قبل ما تاخد خطوه انك انت تكتب ببرامج اي برنامج من برامج الذكاء الصناعي وتعبر له عن فكرتك وتشرح له فكرتك بالكامل. لكن هنقول يعني نصيحه بسيطه، لو انت لسه ما قدمتش على مكتب براءة اختراع، لسه ما عرضتش الفكره بتاعتك، اتمنى ان انت خلاص تمسك اللي هو عمله لك ده وتطور عليه. طور الفكره، خلاص الفكره لازم تتغير، لازم تتطور، لازم تعمل حاجه جديده. كويس. فلازم تطور الفكره وبعد كده تبدا تسجلها من اول وجديد واكتبها بنفسك. ويعني معلش ربنا مدينا المخ عشان احنا لما نلاقي حاجه اسهل نبعد المخ خالص ونستسهل ونقول خلاص احنا يعني احنا اضعف. يعني كتير يقول لك البرامج لا، ما زال وهيفضل والى الابد هيفضل الانسان اقوى من اي حاجه بيعملها. كويس. وهيفضل الانسان عبد والرب رب، يعني هو عمر ما حد هيعدي التاني. كويس. فانت برضو كانسان موجود في الارض عشان تعمرها، عمر الحاجه اللي موجوده هتعديك. انت ممكن تضر نفسك، تعمل حاجه تضر نفسك بيها، بس عمر ما الحاجه هتعديك مهما قالوا ومهما ادعوا. يعني انت شفتوا، طبعا مش عايزين نتكلم على الحروب والجو ده، لكن انت شفتوا ما زال العلم هو الاقوى، وما زال الناس اللي ادعت الامكانيات والتكنولوجيا بيحصل لها ثغرات اهي وبتخسر. واللي احنا بنسمعه للاسف في شو كبير جدا في موضوع ابحاث العلميه. للاسف في كذب وتدليس واحنا اقوى واحنا كذا. يعني مش عايزين نتكلم في تفاصيل، لكن انتوا اديك شفتوا بنفسيكم. فانت الاساس، انت المخترع، انت الاساس. حافظ على نفسك، طور من قدراتك، انت اقوى من اي حاجه. اللي هم بيحكوه لنا وبيقول لك الذكاء الصناعي، زي حد مره سالني سؤال برضو ده مهم، ان شاء الله هعمل له فيديو. قلت له انا هعمل فيديو. قال لي خلاص انا شايف يعني كل حاجه بتتعمل، انا مفيش حاجه اقدر اعملها خلاص. يعني هو ده اللي احنا بنشوفه، اللي انت بتشوف كل حاجه فتحس خلاص ان الامور لا بالعكس. انت لو ركزت مسكت حاجه شفت تفاصيلها، ممكن الانسان نفسه ما يعرفش يستخدمها او هي مش مفيده بالنسبه له. انت ممكن يكون اختراعك او رايك او وجهه نظرك اقوى من اي حاجه. فما تفقدش الامل، خلي عندك تحدي. ان شاء الله هنزل لكم فيديوهات. معلش انا كنت مشغول الفتره اللي فاتت، سامحوني، لكن ان شاء الله مستمرين مع بعض باذن الله. بشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.